شنو هذا راسك ما يتمشط؟ اخ شنو زيني؟ شو يطلع راسك رقيه؟ يحشش علي يجي يقول رجلين امه. لا انا ما خبط ما حاشيك. انا ما صرت موظف واللي جاري اريد اهتم بمظهري. اقول لك جاي تقصدني؟ المستشفى مرتبه. ولا كان غسل 90 قتلتني. مرتب. اقول لك شنو انت نشدتي؟ لا على هاي اللي قلت لك عليه اللي خطبناها. ما يحتاج توصيني، انا إيه؟ شغلت عليها استخبارات. هاي شغلتك وجي بس ما ادري شو اسمه. اي هذا وعرفت البنية عتها بس فيسبوك قديم وعتها بس صديق واحد. إيه؟ كلها بنات. هو صاحب هولك. لا خيي مو صعب، انا هم طبيت عليه. شنو شغله؟ هم شغلت عليه هذا شاكل النسائي هو الذكر ايش حاطه بينا؟ هذا انا اقول لك هذا مدير قبور group. اي تجمع شباب وبنات. هذا المدير اذا ما يصادقن لك هي من ينشر المنشور، اذا ما يلوق له ما يوافق. اقول لوقيه هاي بتنا راح ناخذها. اي بس تفيدك. شلون؟ انا اقول لك باكر هي تجي تلقاك انت ام البيت صراحة. صدق صدق بيت تجيك تلقيك ام بيت. اي خوش؟ واذا ادري شغله هي متعلمة تلوق وراح تجي هم تلوق لي. خوش انا احب هاي السوالف مع اللواقه مع اللواقه. يلا تزيح. انا عارفك والله. يلا مشينا. وين؟ مشينا نشوف الاوضاع والله. شنو مع شنو؟ من عين. هلا هلا بعد امك. يما يوم ارجع وافرح فيك شو نسوي نبوتك؟ والله هذه الحلقة يعني هو بيطالع كان راسه. هو هاي سوالف، هاي سوالف ابنك. انت مزيني؟ يما هلا من حالك؟ نسيتها ما ادري شلون هاي. ماشي؟ انا ثاني يومك، انا هذا يومك ثاني. يما انا واقف على راسي ايش تريد؟ ولك ايش تريد؟ محبس كثر لا يقبليد. هذا هو بس. انا غسله وهدومه باكر العيد، انا مجاب حديد راس قلبي. كافي كافي صراحة وش تسوي؟ صايط عيد صايط عيد. اهلا وسهلا، هلا بيك. سلام العين. استريح استريح استريح. انا ما اقدر. هسه هلا معلش مكسرة. مو هسه الهوسات، مو هسه هسه المرة. شلونك اخوي ام العين؟ شلونك اخوي ابو سوسن؟ ام سوسن شلونها؟ الله بالخير. الله بالخير. شلونكم زينين؟ الله يحفظ لك ان شاء الله. سوسن ان شاء الله. ما قلت لي سوسن ولد لو بنيه؟ يحشش نحشش على ابو سوسن. ابو سوسن احنا تعرف جوره سهل اقول لك صدق لو لا لا تواقب ابوك مدحتش والله. واحنا جايين وانا هو عندي بس هالوليد هذا الوحيد. عم انا الشرف بيك وابو نعيم هذا الله ونريد الناس بكم، ونريد على حب الله ورسوله. ام نعيم انت مجار وهنا من زمان، من كان اخوك صديق. الله يرحمه الله يرحمه. انا عن الولي من بعيد شفته. اي جبته واركض وراه وما لحقته. ابويا وش رايح له يبكي؟ انا ادري من اقيام يقول ليتاني اخته، انا القبر لك خايب يا قلبي. بس مش وقتها، مش وقتها حتى بالفرح، حتى بالفرح. واحنا جايينكم من الباب خاله، ولازم اقول لك هو يكون ما يطب. مين طبب؟ والله ما يطب من الشباك. بس مثل ما تقولون انا لازم اضمن مستقبل بنتي. اي هو يضمن مستقبل بنته هو. ام العلوم سولفي له. خاله انت يجوز ما تدري. اي والله. نعين موظف جديد بالصحة وتوه تعين وراتب فلوس صحة. نعم فلوس. خير فلوس بس زبر ورد لي ورا. شلون؟ موظف خاله بالصحة. بالصحة. عمي يكون قايلت له حرامي نقري. خاله شماله شو ما تستحي. وشك عوج شلون حرامي؟ بالفايز. ما له عمو هو الموظف وينه حتى راتب ما يستلم. شيلم لو لا. قم عمي استلم استلم كل مرة مالكم يمي. قم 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 قم. قم والله. هيك. وانا من وانا من البداية وشك ما انتهيت. يلا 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 وانتم ترى يلا.